مرحبا بك. الله يبارك فيك سيدي. شكرا. تحية طيبة، ضيف جديد، لقاء جديد. ضيف اليوم السيد هشام أيتمنى، رئيس شباب المحمدية ورئيس أيضا المجلس الجماعي لمدينة المحمدية. مرحبا بك سي هشام. ضيف جديد عند الموقع ماشي عند سي جمال، حيت سي جمال بطبيعة الحال مرحبا بك في الموقع ديالنا ميديا 90، وأكيد ضيف جديد للموقع ولكن معرفة قديمة أكيد. سي هشام، بطبيعة الحال كنعرفوا هشام بعباءتين، عباءة رياضية وعباءة أيضا سياسية، رئيس ديال الشباب المحمدية وأيضا رئيس المجلس الجماعي لمدينة المحمدية. نبداو بالشق الرياضي، يعني كرئيس لشباب المحمدية في الآونة الأخيرة عشنا على وقع إضرابات للاعبين شباب المحمدية ويطالبون بمستحقاتهم المادية. ماذا يحدث بالضبط؟ اللي كيحدث هو تري سامبل. واحد الصباح جاو قالوا للمدرب حنا ما بغيناش نترينيو، بغينا نشوفوا الرئيس، خاصنا لي بريم دو سيناتور. الشيء على ليميت يمكن كنت نقدر نهضر معاهم ولا شي حاجه، ولكن الطريقه باش يجي الواحد يمتنع على الخدمه ديالو باش يطلب شي حاجه، انا ما ماشي هكا كنتعامل. دونك قلت لهم انا ما قال لك لا خصو يجي عندنا، قلت لهم انا ما غاديش نجي عندهم، بغاو يبركوا نهار يومين 10 ايام 15 يوم شهرين، سي با كوم سا كو غادي نجي عندهم. دوطون بلوس كو اي سون ا جور، لا في لي بريم دو ماتش، لا في لي سالير، لا في لي لويي. افكتيفمون بحالنا بحال الفرق كلها on a des difficultés, donc on a les primes de signature, les machines à jour, mais tout le reste ils sont à jour. Donc c'est normal. يمكن واحد اللي ما يمكن ما عندوش باش يخلص كرا ولا ما عندوش باش يعيش، سي نورمال يكون واحد الوقت كيطلب، لكن داكشي علاش حنا حافظنا على لي سالير ديالهم والكرا ديالهم، سادير كو اللعابه كلهم شادين الكرا، كلهم شادين لي سالير جوسكو موا دو جوسكو 30 نوفمبر. Donc j'estime que ça m'a... Et en plus, c'est la manière qui m'a dérangé, donc داكشي علاش قلت لهم ودير زعما الا بغاو يتحاوروا معايا سي با كوم سا، ما عمري ما كنتحاور سورا بريسيون. ولكن اللاعبين عندهم في الذمه ديال الفريق منح ديال التوقيع، كنعرفوا راهم اللي قلت لك انا عليه، هذا الشيء اللي كيطالبوا به. اذا واش كاين مشاكل ماليه ام بحالنا بحال تو لي كلوب اون با دو ريسورس. المنح المحليه ما شديناهاش سنتين، دونك سكي كري ان ديكالاج في لا تريزوري. لو سبونسورينغ اللي كنا معولين عليه ملي غنطلعوا للبريمير ديفيزيون مع الحال الطوارئ، ما يمكنش واحد السيد انت كنتي معول عليه في لو سبونسورينغ وكتشوف بين ما الحاله الاقتصاديه ديال الشركه ديالو ماشي هي هذيك، وتجي انت تطالبوا بمسانده ولا بالاشهار. Donc, a fait que c'est un décalage de trésorerie, d'autant plus que, le mot dire, j'ai pas de problème, moi, au pire des cas, je me substituerai à l'équipe. Donc, mais c'est surtout la manière, parce que je dis que je ne بغيت une prime de signature, je trouve que c'est anormal. وهذا شد الحبل، يعني رفضك حتى الطريقه اللي احتجوا بها اللاعبين، ما يمكنش الفريق هو يدفع الثمن ديالو الا تستمر مثلا اللاعبين في الوقفات ديالهم. سي جمال البطوله داتها واحد الفريق، دونك دابا شي كون كنا مازال باقيين كنضربوا على باش نديو البطوله، ما كاين باس، ما غاديش نديو البطوله ديجا داتها الوداد، دونك زعما باش نكونوا واقعيين ومعقولين في هذه البلاد. دونك اي دو توت لي مانيير الفريق لكن حسابيا مازال الله مازال لا شيء حسيم، لا شيء حسيم، ولكن يفو اتر رياليست. Aujourd'hui ملي كتشوف لافونس كابري الوداد سي ديفيسيل دو راترابي سيت افونس. Bada de notre position. Et même la position de le deuxième, je pense que c'est difficile. ولكن بالنسبه للشباب المحمديه ماشي من الافضل انه ترجع الامور، لاعبين يرجعوا للتدريب باش ان الفريق على الاقل يبحث على مركز متقدم. سي جمال، نهار انا غادي ما نبقاش نقدر نسير افيك ما مانيير ويجي شي واحد اللي كيفرض عليا، غنحط سويرتات ونمشي بحالي. Aussi bien qu'un entraîneur et un coach qui fait Magali, c'est Mohamed le jour où il est venu et qu'il y a à l'intérieur du rectangle, je dois être le patron.
à l'extérieur, je dois être le patron. Le jour où je ne serai plus le patron, je préfère partir. واش ما مشيتوش حتى اكثر من الامكانيات ديال الشباب المحمديه هو اللي ادى بك لهذا الوضع؟ Non, ماشي مشكل. Non, ماشي مشكل parce que de toutes les manières, tous les engagements ديال الشباب seront respectés. ولكن que ce soit شباب ولا انا المهم que ça soit respecté. واخا انت قلتي الامور تحسمات بالنسبه للبطوله الوطنيه، واش كنتي فقط الطموح يعني كتراهن غير على لقب ديال البطوله الوطنيه، ما كتراهنش على مركز مؤهل مثلا مسابقه خارجيه او شيء من هذا القبيل؟ بيان سي جمال كيف ما كان لو كلاسمون القدام احسن هو اكثر سي تو بو تكاليفي لون كوب افريكان ولا عرب احسن سي نورمال هذا الشيء جو بونس مازال ما تحسمش فيه. ولكن سي با شوف سي جمال يا كيك شوز كي اللي مهمه عندي انا في لا نيغوسياسيون هو لو شانتاج اوسي بيان انا ما عمري ما كنستعمل الشانتاج كون جو نيغوسي كو ما كنقبلوش كونطون نيغوسي معايا. سي لي ديفو دي كاليتي ديال كل واحد. ما يوليش الامر شخصي يعني العقليه ديال هشام يتمنى يعني انت واحد النوع من العناد مع اللاعب شخصي ملي كتعجبكم ما كاين باس ملي ما تعجبكم ما فيها باس. سي شوف سي ان تو. انا جيستيم كو اللعابه ديال الشباب سي لعابه اللي نورمالمون الا جينا نقارنوهم مع لو ريست دو شامبيونات جو بونس كو يفون بارتي دي 4 5 ميور كلوب في لو تريتمون في المغرب. لحد الساعه ما شفتش المقابل كيتعطى للفرقه. وشنو السبب؟ يمكن كاين واحد لو بروبليم ديال الانتماء، سي فري كو ما كاينش ولاد البلاد، سي فري كو ما طلعوش من الفرقه، سي فري يمكن ما كاينش واحد الانسجام، ما كاينش واحد لو جروب، سي نورمال. ولكن كاين انديه اخرى فيها لاعبين ماشي ولاد الفرقه ولا هذا ولكن كيديروا النتائج. ويمكن حتى حنا كنغلطوا اخويا في لو شوا ديالنا، ما عمري ما قلت لك انا ما كنغلطش في لو شوا ديالي ولا المدرب ما كيغلطش في لو شوا ديالو، حتى حنا يمكن غلطنا ولا يمكن تعطاهم اكثر من قياسهم او لا ما بقيتيش مسالي الفريق. لا الفريق وقت ما السي جمال عطيني شي ماتش منكت لا من غير المباريات كندويو على الحوض اليومي العلاقه اليوميه باللاعبين بالفريق ملي خصني نكون كنكون ونهار ما بغاني الفريق غادي يلقاني موجود. لكن السياسه ما دارش لك شوف كثير من الوقت سي جمال السياسه في بلاصتها والفرقه في بلاصتها. وانا النهار الاول قلت لهم لكم الا طاح لي واحد الوقت واحد النهار باش نعزل لو شوا غادي فاسيل ما عنديش مشكل. واخا بالنسبه يعني هشام يتمنى فعلاقته بشباب محمديه علاقته بمكونات ديال شباب محمديه مؤخرا يعني كنا شفت لك واحد التصريح يعني على محمد فخير يعني كنتي علقتي على الطريقه باش خاض بها احد المباريات كنظن المقابله ديال فريق الرجاء. ما كتشوفش انه داك التصريح ديالك كان خارج النص فيما يتعلق علاقه رئيس المدرب؟ علاش؟ ما عنديش مشكل بالعكس العلاقه ديالي مع السي محمد اي اون ريلاسيون اكسبسيونيل تري بون. السي محمد شوف انا اكتشفت هذاك الشخص ملي خدمت معاه لانه كنت كنعرفو غير من داكشي اللي كيتقال على الاكستيريور انه هي كوم سا وهادي وهذا. او كونترير لقيت واحد السيد واحد المدرب اللي كيقبل الانتقاد وكيقبل مي غير ا كونديسيون كو سا سوا توجور ارغومونتي. وبعض المرات كيعطيك الارغومون باش كيسد لك فمك وملي كيغلط كيقول لك وي غلط. effectivement زعما بون il y a eu quelques erreurs تا هو راه ما lui-même il a admis qu'il a fait des erreurs. شنو المشكل؟ لا هذاك التصريح واش ما كانش ممكن يكون في حوار داخلي يعني بعيد على وسائل الاعلام؟ لا علاش؟ باش تحافظ على الصوره ديال المدرب كقائد ديال الفريق. الصوره ديال المدرب واش انا عمرنا حنا قلنا المدرب ما مزيانش؟ بالعكس انا باقي عندي الثقه ديال فيه 100%. et je pense que aujourd'hui je ne trouverai pas mieux sur le marché وما كاينش ما احسن منه. و si c'est à refaire je re-signerai مع محمد عيني مغمضين. شي كونتريرمون لداكشي سي سي غوفير جو ريسينغ افيك لو عيني مغمضين. وملي كنبرك انا وياه كنتفاهم انا وياه وكيفسر ليا وكنفسر ليه اون سور توجور افيك واحد قناع الاخر ما عمرنا ما كنخرجوا. والتصريح ديالك ما قلقوش ما عبرش لك على القلق ديالو؟ لا دو تو نهائيا لا دو تو باسكو جو لي اكسبليكي علاش وقال لي ايفيكتيفمون هذا لو بوين عندك في الحق وهذا عندك في الحق. اي سي
en grande partie, j'ai dit que il a subi la pression de l'arbitrage qui a fait qu'à un moment, il était plus concentré. Après tout, là, ça reste un être humain, c'est Mohamed. C'est vrai qu'il a une expérience, c'est vrai qu'il a dit, c'est vrai. Mais là, هو بعض المرات يقدر شي حاجات تبرزطو داك النهار تبرزط. Et j'aurais pas aimé être à la place de Mohamed en voyant le massacre qu'il a été massacré. Parce qu'il a été massacré. Par un arbitrage, il a été massacré. لكن التحكيم جزء مره كيكون لك ومره كيكون ضدك ممكن. وانا بغيت سي جمال قابلها صافي اعطيني نهار اش كان معايا واش معمر التحكيم اخطا لصالحك واعطيني نهار اش كان ليا اعطيني انا واش مقابله جديده ما كانش اخطا لصالحك دابا شوف انا كنقول لك اعطيني نهار اش مرحبا انا قابله انا عطيتك مثال قلت مقابله جديده واخا خسرتوها ما كانش فيها اخطاء لصالحك لا ما كانش نهائيا ما عمر الحكام خطئوا لصالح لا الشيء دابا لو بروبليم سي جمال سي كو انت كتوقف ليا غير على واحد اللقطه ديال واحد الهدف ضربه جزاء تسلل هذه هي فاش كتوقف انا ما كنهضرش معك على هاد لي بوين انا كنهضر معك على لا جيستيون دو ماتش كلها من طرف الحكم لا مانيير باش كيصفر لي فوت كومون كيصفر لي فوت لا مانيير باش كيعطي لي كارطون كيفاش ما كيعطيهمش كيفاش هذا تو سا في كو المباراه كدوز بواحد الطريقه ولا بطريقه اخرى شنو كان مستهدفكم زعما الحكم لا يمكن ما كانش ما كنقولكش انا شوف je ne remets pas en cause l'intégrité ديال الحكم كتجي كتقول هذا الحكم جاي لشي غرض ولا عنده شي انا سكو جو remets en cause c'est le niveau ديال الحكم راه فيه جوج الحوايج يا اما لو نيفو ديالو ضعيف يا اما الشخصيه ديالو ضعيفه يا اما لا بريسيون كبيره تقدر تكون حكم مزيان وبعض المرات قدت عليك لا بريسيون وبعض المرات المهم هادشي كله انا بور موا الاداء ديالو كان قل من المستوى وقل من لا موين اللي كيستاهل حكم باش يدور بحال ديك المباراه وباش يكون حكم دولي صافي سي تو سكو جي دي جو بونس كو واش غادي نقول واحد الحاجه كنعاودوا الحكم حتى هو راه بنادم راه كتجي كتلقى ان تري غران جوور دو فوت كتقول لي اليوم ما كانش ما دخلش للتيران ما عمرك ما قلتي على ميسي ما عمرك ما قلتي على رونالدو ما عمرك ما قلتي على شحال من لاعب وكيفاش هذوك اللعابه يقدروا حتى هما يكونوا بعد النهار ضعاف وبغيتي داك الحكم اللي كيكون مزيان داك النهار ما يكونش ضعيف حتى هو يقدر يكون واحد النهار ضعيف راه بحالو بحال الناس دابا واش كان ضعيف ولا قوه الشخصيه ولا انا شوف الضغط انا بو مو الاداء ديالو كان ضعيف لو ريزولتا لا ريزولتون ديال داكشي كله ايتي نيجاتيف واخا نرجع معك لمحمد فاخر ميسي محمد سا نو شانج با ديالو انه il est bon il a encore notre confiance et il l'aura toujours نرجع معك كما قلت لك محمد فاخر يعني قلتي انه كانت عندك صوره على محمد فاخر قبل التعاقد معه ثم اكتشفتي صوره اخرى شنو الصوره اللي كانت عندك بعدا قبل التعاقد معه يمكن que le dialogue ne serait pas facile or le dialogue est très facile مع محمد غير il faut savoir poser les bases du dialogue وتصنت وملي تبغي تدوي تعطيه لارغومون وحتى هو كيتصنت ليه et ça se passe très bien مع محمد اذا انت مرتاح للعمل اللي كيقدمه محمد فاخر et je le soutiens encore وشنو اكتشفتي ايضا في محمد فاخر الاشياء اللي ما كيعرفوش الناس اللي بعاد على محمد فاخر واللي خليتك تتكلم عليه بهذه الطريقه هذه لا سي انا قلت لك سي الكومبورتمون ديالو بون سي ليكسبيريونس ديالو سي كيفاش كيقنعك parfois كيحاول يقنعك بين ما il faut se contenter du résultat et pas de ce que tu voulais que هنا يمكن تقلب على الاداء هنا خصك تقلب على النتيجه هنا خصك تقلب على bon c'est vrai que c'est une expérience que j'ai pas et il arrive parfois à être convaincant تكلمتي على الاخطاء على الاستفاده من التجارب هشام ايتمنى مع الصعود ديال شباب المحمديه كتخرج ديال شباب ايتمنى يعني الصعود ديال شباب المحمديه الى يعني دوري الدرجه الاولى كانت طموحات ديالك كبيره جدا فالموسم الثاني اليوم شنو تعلمتي شنو استفدتي يعني من طموحات كبيره الى اليوم الى الرجوع للارض الى الرجوع للارض شوف
c'est vrai que le niveau, avec le palier qu'on va franchir est très important. C'est vrai que كاين شي فرق شي 3 ولا 4 الفرق اللي elles sont rodées, c'est des machines. C'est un effectif très large. C'est la somme des individualités, un groupe qui fait que باش تجي تدخل الوسط c'est pas aussi évident que ce que je pensais. انت كتعرفها بين ما constituer un groupe c'est 50% من الأداء. La somme des individualités ne donne pas toujours le bon résultat. احنا كنعرفوا اليوم انت كتشوف الفريق الوطني الرديف لا فورس ديالو اشنا هي سي كو 70% ديال ديك الفرقه هذه 4 سنين وهي كتلعب انصامبل من 2017 هما كيلعبوا دونك بون on a changé beaucoup d'effectifs d'année en année parce que quatrième on avait un effectif, troisième on avait un effectif, deuxième on avait un effectif, premier on avait un effectif donc mais je pense que la plupart des jeunes liens ont un très bon avenir et normalement la sauce va prendre. Peut-être pas le premier jour, mais je pense que ça va quand même faire le résultat. بالنسبه لانه انت رئيس المجلس الجماعي ايضا ديال مدينه المحمديه وفي نفس الوقت رئيس ديال شباب المحمديه، هذا كيطرح اشكالات. لا ما كيطرحش اشكال، شنو الاشكال؟ كيطرح اشكالات على مستوى المنح ديال المجلس الجماعي. المهم سهل الحل، حنا هادي عامين ما كناخذوهاش. باش تاخذهم يعني يمكن العام الجاي. اذا واش غتبقى رئيس، واش غتفو شنو الحل؟ شوف غادي نشوفوا من اذا كاين اشكال. كاين اشكال، اذا كان الاشكال في القانون اننا ما نقدروش نصرفوا منحه الفريق ماشي الجمعيه الا كنت انا مسير فيها كرئيس ولا في مكتب سي سكو جي دي، داكشي علاش قلت هذيك النهار في الجمع العام ماشي عيب انني ما نكونش رئيس الجمعيه توطون ريستون رئيس الفريق بيسكو حنا on a fait انتقال للشركه il reste plus que la convention à passer et donc je resterai toujours le président et le décideur في الكلوب sans être président de l'association. يعني شنو ممكن نتوقعوا بالنسبه للمجلس؟ شنو ممكن يعطي الشباب المحمديه؟ قلتي عامين ما كان كيعطي والو، شنو ممكن يعطي في المرحله المقبله وانت رئيس؟ وما يمكنش نعطيك انا اش غادي يعطي قبل ما يدوز الدوره وقبل ما يقرر المجلس. بطبيعه الحال عندك كاين فكره، كاين بيان سور كاين فكره، كاين منحه اللي غادي نقترحوها على المجلس وخص المجلس بالاغلبيه ديالو تصوت ودونك غادي يكون قل احترامنا لهذيك المؤسسه اللي خارجه من لي زورن انني انا بوحدي نقول اش غادي يعطي المجلس للشباب. غادي نقترح وديك الساعه غادي نتفاوضوا غادي نداولوا ولاسومبل اللي بان المجلس من ما هي اللي خصها تكون دعم للشباب هي اللي غادي تمشي للشباب. ولكن انت عندك رقم اللي كتشوفوا انت شنو كتشوف بعيدا مثلا على انا الرقم اللي عندي سي كو اون فا فير دي كومباريزون بيان سور نشوفوا الزمامره كتاخذ 4 مليون ديال الدرهم، طنجة كتاخذ 5، تطوان كتاخذ 5، اكادير كتاخذ 10، كل وحده شحال كتاخذ وغادي نشوفوا فين خصنا حنا و اسكون دو سو سيتوي وشنو هي العلاقه وفين بغينا حنا الفريق يكون. دويتي على الزمامره لانه كنعرف انا العلاقه ديالك مع رئيس المكتب المديري عبد السلام اللبشور، لان نفس الوضع كاين ديال انه رئيس مجلس ولكن هو ديال رئيس المكتب المديري وديال رئيس فرع ديال كره القدم. كاين هاد لا حنا ما عندناش مكتب مديري، عندكم وحدي غتكون عندنا حنا وحدي النشاط ولكن غتكون عندنا الشركه وعندنا الجمعيه. بالنسبه حاليا الموارد ديال فريق شباب المحمديه شحال دار الفريق تقريبا؟ en dehors de les droits télé que perçoit le club من عند الجامعه وعندنا 1,500,000 درهم من الجهه و عندنا من مجلس العماله 1,800,000 درهم هادشي اللي كاين. وعندنا aujourd'hui en sponsoring en échange matériel 500,000 ou 2 sponsors à hauteur de 500,000. يلا سنينهم الفريق تقريبا دار واحد 5 مليار. واش الباقي
الباقي منين جا؟ من عندي. يعني سلفتي الفريق، عطيتي الفريق، شنو وقع بالضبط؟ لا هو شوف، القانون دابا ولا انه ما خصش المسير يسلف في الفريق، دونك حسن فيها المكتب المديري ديال الجامعه، دونك حنا طبقنا داكشي ديالو. Mais ça, on a toujours le droit d'avancer l'argent en compte courant de la société à condition que cet argent-là rentre dans le capital. Donc j'ai fait une avance en capital de la société. Donc pour l'instant, احنا قانونيين ما عندناش مشكل. نفهم منك ان هذه اسهم غتحول اسهم اللي هشام يتمنى في الشركه. Effectivement. شحال تقريبا غتكون؟ في 70% في 80% من الاسهم؟ لا شوف، في 80% ما يمكنش. 70% ما يمكنش، لانه القانون خول لي زاسوسيي كلهم واحد الحصه اللي ما يمكنش تفوت تجاوز واحد الثلثين. باش نعطيك، كانوا كيهضروا على 70%، ولكن 70% كانت مكتوبه بالفرنساويه، وفي النسخه كاين اختلاف في النسخه العربيه والنسخه الفرنسيه. النسخه العربيه فيها ثلث، دونك vu que la langue officielle ça reste l'arabe، donc خدينا العربيه، دونك هي الثلث. هي اللي كاينه. مي باغ كونت كاين دوت اكسيونير كي اون ديجا في لوغ افونس اون كونت اسوسيي. عندنا كيلكو اكسيونير اللي ديجا عطاو حصه ديال 1 مليون الواحد. اذا بالنسبه للمرحله المقبله ما يكونش اشكال مطروح نهائيا؟ لا، دو توت لي مانيير جي بري لونغاجمون كو اون ليسرا با لو كلوب انديتي. لانه بعد الصعود كان واحد الانتدابات، يعني كانت واحد السرعه ديال كبيره باش انطلقتوا، ولكن هذا الموسم خفضتي شويه السرعه يعني ديال ومازال غتنقص، باسكو خصك تشوف بينما aujourd'hui الا جيتي تشوف tous les clubs seront ramenés à réduire la voilure de la masse salariale, parce que la masse salariale des clubs était disproportionnée par rapport aux recettes liquidines. Aujourd'hui, on est obligé d'admettre la réalité, parce que ما يمكنش تسنى شي مدخول اللي وهمي اللي ما غاديش يكون. Donc غادي يرجعوا. Maintenant, s'il y a un contrôle de gestion de la part de la fédération qui est strict, et aujourd'hui la fédération là-dedans est stricte, كتقول لك اودي ليتيج ما كاينش انتداب، fonds propres négatifs ما كاينش انتداب. Donc bien sûr que il ما بقاش la compétition في le recrutement, automatiquement la masse salariale va baisser. كاين دابا بزاف المسيرين كيتحدثوا بشكل صامت على ازمه ديال الانديه، نقص الموارد الماديه، ولكن هذا النقاش داخلي ما كيقدروش يخرجوه، ما كيتحدثوش عليه بوسائل الاعلام. انا ملي كتسولني كنجاوبك. شنو السبب؟ لا واش انا كنجاوبك؟ انا سير سول هذوك اللي ما كيجاوبوكش. شنو السبب؟ نهار ما نجاوبكش انا، شوف نهار ما نجاوبكش انا قول لي علاش ما كتجاوبش وعلاش كتهضروا في الصامت. ملي انا كنجاوبك في الوضوح، حيت بغيتيني نقول لك علاش الاخرين، سير اخويا سولهم. بغيتي تخاصمني مع لي زوت بريزيدون؟ لا كل واحد يجاوب على راسه. لا هما خايفين يتخاصموا مع الجامعه، ماشي على انا المهم انا كنجاوبك. قول لي علاش ما جاوبتكش. الموارد ديال الجامعه كتاخذوها؟ لا كناخذوها. ديال مركز التكوين ديال كلشي؟ لا مركز التكوين ما كناخذوش. اذا السؤال لا مركز التكوين هذه سنتين ما كناخذوش. اللي عندهم مركز بدا، احنا مازال ما عندناش مركز، وحنا كنا كناخذوا غير ديك لا باغ ديال لا فورماسيون اللي الجامعه ا ديسيدي دو نو بلو تصرفها. علاش؟ باسكو يفو دير توجور علاش، حيت ماشي زعما غير راه هما السبب. راه شحال من فريق كان كياخذ الفلوس، ولكن دوك الفلوس كيتصيروا على ليكيب بريمير. واحد الوقت الجامعه دارت واحد لو كونستا انه كتعطي الفلوس بور لا فورماسيون كتلقاهم هنا، دونك كتلقى ودي بلاتي ما غاديش نبقى نعطيهم هنا، نتسناو تنشوفوا. دابا جاوب واحد الحل انه غادي ياخذوا لا ليست ديال لي زانكادرور ديال لي جون، وغادي تبدا تصرف لهم ديريكتومون الجامعه واحد المبلغ، واحد الراتب شهري اللي جاي من دوك الفلوس. دونك جو بونس كو سا فا سو فير يمكن تري تري رابيدمون، كيف ما داروا مع البنات. حتى البنات مثلا دابا اوجوردي ليكيب فيمينين عندنا كانت العام اللي فات الجامعه هي اللي كتصرف لهم واحد المبلغ ديال الراتب ومبلغ الستاف اللي كيتعطى، واللي بغى يعطي شي حاجه اون بلوس كيكملها من.
كاين دائما واحد الملف يتابع يلاحق هشام أيتمنة. مؤخرا كنت حاضر في مقابله ديال المنتخب الوطني النسوي يعني اللي تجرات مؤخرا، وايضا كنت حاضر هذه قبل مده الاقصائيه ديال شمال افريقيا المنتخب الوطني الشعبي. ديما كيتسال السؤال اللي كيطرح شنو الصفه اللي كيحضر بها هشام أيتمنة. نسوك هذا السؤال اكثر من مره حضرتي حتى مكتب في اجتماع ديال المكتب الجامعي، ودائما السؤال ديال الصفه الوغ شوف الصفه سي تري سامبل. المكتب الجامعي كان عندي واحد لو بوين اللي كنت بغيت نناقشو، كنت هضرت مع السيد الرئيس وقلت له راه كاين واحد لو بوين، قال لي وي ايفيكتيفمون سي تري سي اون كيسيون بيرتينونت. حبس قال لي غدا عندنا مكتب مديريه يجي غدا نناقشوا وطرحوا عليهم وطرحتوا عليهم. دونك انا جيتي لا كو اون طون كوبسيرفاتور يجي مريض. دابا شي مشكل سي كنت واحد ما عمره ما كيسول اش كدير على اش من صفه. المشكل هو الصفه. دابا انت الا غدا كون قدرتي اليوم تاخذ الطيران ما تمشيش تفرج انت في الجزائر. لا ولكن الدوله مانعه السفر. لا ولكن ما يمكنش تحقق القانون. دونك فين ما بيان سور اون بو سوبورتي ليكيب ناسيونال ولا هادي ولا هذا بيان سور جو الفي. ملي مشيت مع تفرجت في ليكيب ديال في تونس بيان سور جافي 4 جوار ولا 5 جوار في ليكيب، دونك سي نورمال مشيت تبعتهم. لكن الطريقه باش كتحضر انت ماشي يعني واش كل رئيس غيتبع اللعابه ديالو ويدخل الفيستير. خص بدار شي وحدين يعرفوا واش عندهم لعابه ولا ما عندهمش. هذه هي لا ديفيرونس. هذاك تقلقهم دابا، ولا بغيتيش تقلقهم دابا تقلق. ماشي مشكل. لا شوف la manière avec laquelle travaille le président, c'est qu'à chaque fois qu'il peut avoir une valeur ajoutée, ما كيشوفش واش داخل ولا ما داخلش ولا شي حاجه. quand il voit une bonne volonté ملي كيشوف شي واحد effectivement باغي يديفلوبي ان بو لو فوت ماشي غير au niveau ديال ليكيب بروميير، au niveau ديال لي جون، au niveau ديال لي في، au niveau ديال الفوتسال. باش كتعرف بما حنا on est la seule équipe في المغرب à aligner 3 catégories en première division. ما كاينش جوج. Je suis sur les 16 équipes de première division كاينه وحده هي الشباب اللي عندها une équipe féminine en première division, عندها une équipe futsal en première division. Donc ça veut dire que quand même on fait un effort. وهذاك l'effort الرئيس il l'apprécie. Donc c'est normal. هو الا جيتي كيجي كيشوف بين ما كيشوف toutes les équipes de première division كاينين معاه غير في البطوله. ملي كيمشي ليكيب فيمينين كيلقى 3 ايكيب، ملي كيمشي للفوتسال كيلقى اون ايكيب، ملي كيجي كيلقى حنا اون اي كابابل دو فير لا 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 لا. دونك سي نورمال كو اي نوز انفيت ولا جو با شنو هو المشكل. مشكل في الشكليات. انت دابا مشكل في الشكليات. انا مشكل انا من النوع اللي كنقول لك سير اخويا دير احسن مني، ما تسنانيش انا ننزل عندك. بغيتي تفوتني سير دير احسن مني. انت كتقول لي علاش انت، انا كنقول لك سير دير احسن مني وكون انت سي تو. واخا شي ديزولي سي جمال زعما. لا انا كنطرح خذ راحتك. انا كنطرح السؤال انا ما واخا ما تعطينيش الراحه غنجاوبك. جاوب كما بغيتي. ما يتعلق بشخصيه هشام أيتمنة في فتره من الفترات مجموعه من التصريحات ديالك كتثير جدل. واش كتعمد انت تثير هذاك الجدل؟ لا غير نتوما مولفين شي واحد اللي كيجاوبكم مابقاش مولفين. لا انت دابا يلاه قلتي لي دابا الرؤساء كيهضروها بعضياتهم ولكن قدام الاعلام لا في موضوع اخر. لا راه كاع المواضيع هكا كتجي ديما في واحد الموضوع كيقول لك عافاك حبس سي با لا بين سي با لا بين. ما عنديش هاد القضيه ديال سي با لا بين. انا سكو جو بونس جو بو الدير مع العلم انني انا كنخطا. راه ماشي كنقول لك انا اللي قلتها راه ما غلطش فيها. يمكن كنغلط ولكن هو بلا هو في تاريخ. شوف هو في تاريخ الرياضه ونهار كنغلط غنقول لك اسمح لي راني غلط. هو في تاريخ كره القدم دازو مجموعه من المثيرين للجدل. غير كنتكلموا هذه الفتره لان فيها هشام أيتمنة، ولكن الا رجعتي للتاريخ غادي تلقى مجموعه من الاسماء اللي كانوا بالتصريحات ديالهم كيثيروا جدل كبير، ولكن ما كانش كيوصل يعني مع الجمهور ولا الى ذلك. سكو جو بو اسبيري سي جمال سي كو نهار ما غاديش نبقى غنخلي واحد لامبرانت، غنخلي واحد البصمه باش ما غاديش يمكن تهضر عليا غير بالجدل وغتخلي يمكن تهضر عليا حتى بواحد البصمه اللي خليتها. ولكن هذوك التصريحات واش كتعمد ولا كيخرجوا هكاك عفويين؟ لا سي كوم سا.
لانه كتجي سي فتره ناتوريل. وكتجي بعض المرات فتره بحال كدير عقلك. واش كتكون شي اتصالات شي اذا انا ما عنديش عقلي. لا ملي كتقول بحال كدير عقلك صافي دير كو تو بار ديجا دو برينسيپ كو انا لا ماشي كدوي هو لا هذاك. كدوي بعقلانيه اكثر. يعني كتنقص من انا ما هذيك. عنديش كندوي بعقلانيه. انا ملي كتكون شي حاجه اللي خاصني نجاوب عليها كنجاوب عليها. دير غنجاوب شي كيف ما كان. دير غنجاوب، ما ديرش. واش بغيتيني نخرج ندوي على شي حاجه وندير صداع وتا حاجه ما كاينه كي لو ميريت، انا غنولي لا كنضرب الحجر. ولكن هذه بعض المرات راه كتمشي غير بعض المرات انك كنتكلم على التصريحات ديالك في علاقتها بالجمهور احيانا. اش اما مع المسؤولين ما كتدخلش زعما ما كديرش التصريحات اللي صعيبه بزاف. مي بيان سور كاين التصريحات اللي ما كيعجبوش. احنا ملي شحال من واحد كيهضر معك على التحكيم و سيكاش، شحال من رئيس كتشوفو انت كيغوت على التحكيم ملي كتهضر معاه كيقول لك لا حيدتو هذاك ولكن وعلاش التحفظ؟ انا ما عنديش تحفظ. انا اللي كاينه كنقولها. الحكم ملي كان خسر وهذاك راه داير جو بو تو دوني كوم اكزومبل انكور جو لي دوني 100 فوا كوم اكزومبل. رضوان جيد داك العام صفر لينا 4 المرات 4 ماتش. عرفتي شحال من نقطه جات دينا مع رضوان جيد حنا داك العام الشباب شحال تقول نقطه 3 الهزائم وتعادل. 4 المرات نزلت عنده للتيران وقلت لي فيليسيتاسيون بون ماتش. دونك سافو دير كو ملي كنهضروا راه ماشي كنهضروا حيت ما ربحناش ولا حيت ما ديناش 3 بوين. حنا خسرنا ماتش وقلت لي برافو. شي ماتش ديال الرجاء داك العام عطانا حمراء ونزلت عنده مرة الماتش وفسر لي علاش عطانا حمراء وقلت لي برافو. alors que j'étais pas convaincu في الاول ولكن quand il m'a expliqué bien sûr. شوف quand c'est règlement هذاك سي لوجيك. الا كنتي انت دو بون فوا راه كتقبلها، ولا كنتي دو موفيس فوا راه واخا يبينها لك بالوضوح بالكاميرا بكلشي ما تبان لكش. دونك انا بيرسونيلمون ملي كندوي سي كو جو بونس كي فو بارلي. واخا في هاد الفتره كامله ديال هشام ياسين شنو التصريح اللي عطيتيه وندمتي عليه وقلتي ما كانش خصني نعطيه؟ لا فيريتي جي با سوفني. ما تذكرتيش؟ ما تذكرتوش. واخا شنو النقد ولا شي حاجه اللي اثرت فيك انت في هذه المرحله كامله؟ ما تقولش لي كبشر اكيد اشياء كتاثر فيك. لا بارفوا ملي كتلقى اللي كيأثر فيا سورتو ملي كنلقى شي واحد دو موفيز فوا اون فاس كنتأثر حيت كنقول ودي ضيعنا وقت ولا ضيعت وقت ولا كنضيع وقت اللي كنحاول نهضر مع شي واحد اللي دو توت لي مانيير ليدي ديالو الي لا اي سا سير ريان. ولكن الشخصيه ديال هشام ياسين ما فيهاش واحد النوع ديال الهيمنه؟ سي بوسيبل. انا ما عمري ما قلت لك que je vais être ou je suis un modèle parfait. J'ai toujours dit, je suis un modèle avec ses plus et ses moins. Tant que les plus, ils sont là et que c'est positif, alors je serai là. Le jour où les moins prendront plus d'importance, alors ما غاديش نبقى هنا c'est tout. واخا انت الا بغيتي دير نقد ذاتي لنفسك شنو خصك تبدل فيه هشام ياسين؟ ما نبدل والو. انا عاجبني راسي بحال هكا. انت كتقول ما كاينش شخصيه زعما كامله وفي نفس الوقت بيان سور. دونك يمكن نزيد شي حوايج ما نبدل ما نبدلش. تبدل ولا تزيد؟ شنو ممكن تزيد؟ كاين ان بو ديكسبيريونس فيما يتعلق بالشخص ولا المسير ولا السياسي ولا لا في كل شيء dans tous les domaines. dans tous les domaines. dans tous les domaines je pense que كاين بعض الحوايج اللي ما يمكن نتعلمهم الا بالممارسه. وشتي في الممارسه انا بزاف د الحوايج تعلمتهم في الهوات اللي بالنسبه لي هذيك الفتره اللي دوزت مع الهوات اللي فتره تكوينيه كبيره بالنسبه لي. جو بونس كو
كنت تقلقت واحد العام الاول، ديك ماشي العام، ديك 5 شهور الاولى ديالنا اللي كانت تخلق فيها الناسيونال وما كناش طلعنا الناسيونال. مي جو بونس ديك عسى ان تكرهوا شيئا وهو خير لكم، سايتي بينيفيك اوسي بيان بور مو كو بور ليكيب. وهذه العلاقه مع الهوات راه الفارق صعد القسم الوطني الاول بقات عندك حتى علاقه بانديه الهوات. وشنو بغيتينا نكرو الناس اللي عشنا معاهم وشفنا معاهم، عشنا معاهم دو بون مومون اللي فرحوا لينا وبقاو ساندونا وطلعنا حنا وبقاو كيهتموا بينا Bien sûr, moi je pense que le football a besoin des amateurs. Malheureusement, il y a les moyens des équipes professionnelles. Les moyens des équipes amateurs, c'est une catastrophe. C'est une catastrophe. فرقة في الدوزيام اماتور كدور ب 500,000 درهم سنويا. اش غدير بها؟ دير بها الترونسبور، دير بها كونسونطراسيون، دير بها توني، دير بها اوتيل، دير بها. واخا دابا انت عندك واحد الشق اخر كما قلت لك هو الشق سياسي. انت في واحد الحزب هو اليوم كيترأس الحكومه، انت تكلمتي اليوم على وضعيه ديال انديه الهوات. الحزب في البرنامج ديالو تكلم على مجموعه من الاشياء، على المستوى النظري اشياء ايجابيه، على المستوى التنفيذ مازال ما شفنا حتى شي حاجه في هذه المرحله. الحزب حنا ما عمرنا ما قلنا لك لا السؤال ديالي نعطيك السؤال السؤال. لا قلتي مازال ما شفنا والو، حنا ما عمرنا ما قلنا لك ورك على البوطون. لا نعطيك السؤال. لا شوف باش نقولك الحزب كلشي كيهضر على مازال ما شفنا والو، غير واش عارف راسك بين ما يمكن تشوف والو هذا العام ولا ما عارفاش؟ لا انا نعطيك غير السؤال، نكمل لك السؤال فيما يتعلق. لا ما تقوليش ما شفنا والو. لا نكمل لك السؤال فيما يتعلق انه اليوم عندك انت في حزب كيقود الحكومه، فيه يعني صحيح مازال ما كملناش بعد ال 100 يوم الاولى. انت شنو كتقترح؟ شنو كيبان لك هاد الانديه الهوات الرياضه بشكل عام شنو خاصها؟ شنو ممكن الدفع اللي يعطيها؟ لان علاش طرحت لك علاش كنت ماشي والو، لانه الوزير الوصي على القطاع اليوم اللي هو وزير التربيه الوطنيه باقي ما دار حتى شي حاجه في الرياضه. دابا شوف في لا بوليتيك كاين جوج حوايج، يا اما كتطلع من لا باز يا اما كتنزل من الفوق. دونك جو بونس كو خصها تمشي من عند الكلوب لا فيدراسيون الوزاره. وما تنساش واحد الحاجه، انه في البودجي ديال الجامعه اللي كيجيها من لا فيدراسيون راه ما كيجيهاش ان بودجي باش تصرفوا على لي كلوب، راه داكشي اللي كتصرف لا فيدراسيون على لي كلوب راه من المداخيل ديال التسويق، لا ديال البطوله لا ديال المنتخبات لا هذا. دونك اللي خصنا نشوفوا هي نقلبوا على موارد اخرى للجامعه اوسي بيان في التسويق. يمكن غدا فوندر دي دغوا تيلي على الانترناسيونال، علاش ما يكونش عندنا النيمينغ في البطوله الاحترافيه الاولى، في البطوله الثانيه سي ان اوتر سبونسور، في البنات سي ان اوتر سبونسور، في الفوتسال سي ان اوتر سبونسور، في الهوات سي ان اوتر سبونسور. Aujourd'hui, on a un sponsor في l'équipe première, في l'équipe professionnelle, première et deuxième division. من هذاك سبونسورين كنخلصوا شي لاخر. اور يمكن خصنا كل ليغ تحاول تسوق ديالها. دونك يا بوكو دو. ولكن كتجي حكومه جديده ولا حزب عنده تصور بالنسبه للقطاع الرياضي كيدير ولا ضوء كيدير واحد البرنامج الحكومي. شوف التصور ديال الاهتمام اللي تعطى للرياضه انه اليوم الرياضه والتعليم وزاره واحده. دونك صافي دير كو انت عارف بين ما في العالم كله من القطاع اللي عندها اكثر اهتمام في الحكومات هي التعليم الصحه. دونك ملي كتعطي انت نفس الوزير القطاع ديال التعليم وديال الرياضه سي كو ديجا عطيتي الرياضه واحد الاهتمام كبير. Et en même temps, c'est pour pouvoir demain نبداو في la formation même au niveau scolaire. Donc je pense que غادي يكون un programme, je ne suis pas au fait de tout ce qui se décide, mais je pense que si Chakib fera un bon ministre des sports aussi. نتمناو.
بالنسبه لهشام يتمنى، كنتي كتعتبر راسك بعيد على العمل السياسي، وكنتي كتقول انكم يعني مستبعد دخول المعمعه ديال العمل السياسي. شنو اللي تبدل؟ كيفاش دخلتي؟ شوف، واحد السيد الصديق ديالي قال لي انا بغيت نسولك واحد السؤال. قال لي عييت معاك باش تدخل للرياضه ما عمرك ما بغيتي، وعييت معاك باش تدخل للسياسه ما عمرك ما بغيتي، كيفاش درتيهم بجوج عام واحد؟ شوف، غنرجعوا عاوتاني الوضعيه ديال الفريق هي اللي جعلت انه لابد الواحد يدير يدو في العجينه. والوضعيه ديال المدينه ايتي اونكور بيغ. و الناس اللي كنت كنهضر معاهم انا وكنت كنتقد، حيت اسهل حاجه في العالم هي تنتقد. شوف، يا با بلو فاسيل، يا با ميور ميتي كو كريتيكي et d'être dans l'opposition. لا وعلاش ما ديروش بحال هكا، وحنا عارفين وعلاش ما ديرش هكا، وهذه ساهله خصك دير غير بحال هكا وتصلحها، وهذه خاصها غير هذه، وهذه خاصها غير هذه. كيخو ملي نتوما ما باغيينش تدخلوا ديروا هذا الشيء، علاش كتهضروا؟ افيكتيفمون لا غيزون. قال لي ملي نتوما عارفين وخاوين التيران، علاش كيبقى فيكم الحال انه واحد اخر يجي يعمر التيران؟ جي تروفي سا رمارك تري بيرتينونت اي سي فري. والعلاقه اللي عندي مع الرئيس ديالنا في الحزب جعلت انه ملي هو خدا الرئاسه ديال الحزب اتصل بيا وقنعني زعما سي واحد لا كونفيونس كو جي في لا بيرسون كي ا في كو جو لي سويفي. فوالا هادشي اللي كاين. يعني هو اللي خلاك هادشي اللي خلاني. يعني كنتي كتقول ما تدخلش الرياضه، كنتي ما تدخلش السياسه، دخلت لهم بجوج. دخلتي ليهم بجوج. جيسبيغ لي ريوسير بجوج. ولا كان غير كتقول انه ما ندخلش، ولكن انت شي حاجه كتدفعك انك تدخل؟ سي جمال، ما عمري ما كندير شي حاجه باش نديرها بو فير بليزير. يا سوا مقتنع وملي كنديرها 100% اي جوسكو بو، سوا ما مقتنعش وما كنديرهاش. مي لو فير بو فير بليزير جو لو في جامي. دونك الا درت شي حاجه سي كو غتلقاني اونغاجي 100%. وداير راك شتيني كيفاش كنت مونغاجي في الكره، وشتيني كيفاش مونغاجي في السياسه، وشتيني كيفاش اونغاجيت في الحمله. سي 100% ولا زيرو. واخا دابا رئيس ديال الشباب المحمديه، رئيس ديال المجلس الجماعي برلماني، عضو ديال اللجنه ديال الخارجيه، كنظن رئيس ديال شي جمعيه ديال المساجد في مدينه المحمديه، ايضا الجمعيه الخيريه. هذا العمل ديالك واش وضع عادي طبيعي ولا عندك قوه خارقه زعما باش دير هادشي كامل؟ Effectivement, ça fatigue. Effectivement, c'est vrai. L'objectif, c'est de pouvoir mettre des équipes en place. Là-dedans, il faut juste décliner une politique et tréler une mise en œuvre. Ce qui est difficile في السياسة. Malheureusement في السياسة ما عندكش لا فاكولتي ديال تخدم بالناس ديالك، خصك تخدم بالناس اللي معطيين راه الاشاره ديالك. ايماجين تو سي بحال كنقول لك في الكره tu ne peux pas recruter mais tu dois réussir. alors شوف دابا تصور دابا واحد البريزيدون غادي ديروا رئيس فريق، وغادي دير واحد لونترينور ديال داك الفريق، وتقول لي شوف ما عندكش حق تجيب اللعابه، ودوك اللعابه الا كانوا مزيانين كون عطاو النتيجه بوحدهم. C'est vrai que parfois ils ont besoin d'un coach غادي يبدل، ولكن parfois خصك تبدا تعزز. malheureusement on n'a pas cette possibilité في la gestion politique لانه يعني كاين صناديق اقتراع. لا انت كتهضر دابا على الكونساي، كنهضر معاك على لي فونكسيونير. شي بحال دابا غير pour être pratique. الا بغيت نجيب انا ان سكرتير بارتيكولي ديالي ونحطو نخلصو من جيبي ما عنديش حق. بغيت نجيب ان كونسيي ديالي هذا خصك دي بروسيدور. دونك سي ديفيسيل غدا دو ميتر ان بلاس اي دو ديليغي الا ما كتجيبش لي زيكيب ديالك، حيت باش تقدر
ديليغي خصك تلقى شي واحد اللي كيخدم بحالك كيمشي معاك في الخط بحالك. شتي نهضر معاك على ان اكزومبل تري سامبل. اليوم الجمعة on est le 9. Le 15 s'arrêtent les taxations. Donc l'année 2018 sera prescrite طيح في التقادم في la fin de l'année, ولكن pratiquement في le 15 les rôles qui ici sont pas émis ما وصلوش لعند التريزور هزك البا. دونك انا هادي دابا شهر ونص وانا مرونهم علي جيبوها ديال هادي ما الطاكسات وهادي ما الطاكسات. ما نقولكش الخصومه اللي غادي يتخاصموا معايا الناس اللي صوتوا عليا لان كنخرج لهم لي طاكس اللي ما كانوش كيخرجوا. المهم دونك يفو تيرميني هاد لو ترافاي من هنا للاربعاء. واليوم درت معاه لو بوان قال لي لا هادي مازال باقا هادي ما طلقت لهم اجيو غدا خدموا. قال لي ودي راه الموظفين ما يبغيوش. قلت لي سير شوف معاهم مع فاكر يخدموا هاد يومين غير السبت والحد باش الموظفين ما بغاوش يخدموا السبت. عرفتي ملي كتجي من بريفي كتقول واحد خدام بالليل بالنهار هذا. وهاد لا غولاسيون ديال ما كاينش داك الحر ديال الخدمه اللي كتلقاه عند الموظف. بيان سور كاينين شي وحدين اللي عندهم الاخلاص وعندهم هذا جوني ديكوفر شي وحدين لا فيريتي الله عمرها دار وي سون انغاجي. كاين شي وحدين هو كيشوف راسو خدم مزيان الي بايي، ما خدمش مزيان الي بايي. خدم مزيان الى با دو بريم، خدم ما مزيانش الى با دو بريم. شتي داك لونكوراجمون ما عندناش لا بوسيبيتي دو لو فير. دونك يا بوكو دو شوز يمكن اللي خصهم يتغيروا. خصنا ندخلوا واحد une nouvelle manière de gérer l'humain aussi. تبان الملف ديال مونيكا الحواجز ديالو فين وصل، وهددتي انك باستقاله الا ما تحيدوش. انا كنقول لك ماشي هددت، قلت الا فشلت خصني نمشي بحالي وغنمشي بحالي وماشي انا ميو كثر. عندنا انه المجلس كله قال بين ما الا ما دارش يمشي بحاله. دونك تخدا واحد القرار في الدوره. افكتيفمون ملي كتسالي الدوره الاشغال ديال الدوره كيداروا المقررات كيمشيو للسلطه باش تاشر عليهم يرجعوا. كاين واحد لو ديلي حنا مازال ما رجعش لينا، الا رجع لينا غادي نطبقوه ولا فشلنا في التطبيق ديالو ديك الساعه راه حنا مسؤولين. سا كون ان كومبيتون اي جو نسخي بلو بحال الاخرين اللي قلت لك الا ما غاديش نقدر نسير دو لا مانيير افيك لا خصني نمشي بحالي. ايسا صار الكاوس. وشنو اللي خلى هذا الملف هذا بالضبط وخذ هذا الابعاد كامله؟ شوف ماشي هذا الملف، هما كونوا ملفات غير هذا. الناس ديال الاعلام والناس ديال السكينه عطاتو واحد الاهميه كبيره لانه جاتهم بحال التحدي من عند واحد بارتي د لا بوبولاسيون، جاو اون اوتر بارتي جاتهم بحال حقره. داكشي علاش تعطات واحد الاهميه اكثر من الحجم ديالو، مع العلم انه هذوك الناس مخالفين للقانون. داكشي علاش حنا خدينا اون بوزيسيون باسكو مخالفين للقانون. اي با بلو تار كو اليوم درت اون برينوطاسيون على التيتر مير ديال مونيكا باش نضمن الحقوق ديال الجماعه في ملكيه الطرق، لانه دابا ولاو بغاو يمشيو يشريو من عند لونسيان لوتيسور الطريق، شوز كي ايليغال بيني وبينك. ماشي بيني وبينك راه دايز هادشي. لا زعما بيناتنا زعما باش تفهم بين ما راه شي حاجه اللي غير معقوله واحد الناس ولاو باغيين يديروها. سي هشام سؤال اخير وغنديك نرجعك الشق الرياضي. البارسا اش دابا السؤال الا غترجع لي الشق الرياضي راه بسمع انت كضرب على الرياضه. سؤال اخير. البارسا بعد اخر مشاركه في الدوري الاوروبي كانت 2003، اليوم البارسا يعود للدوري الاوروبي، كيفاش تلقيتي؟ مالوغوزمون كنت كنقول لهم لا سول كوب اللي البارسا ما عمرها ما تربح هي لا ليغ اوروبا. كون كو يفو دير جامي. اش غادي نقول لك، سي مالوغو. انت صافي مالوك تفرج في الماتش انت عارف انك كتخسروا. Mais il faut reconstruire le Barça. Le Barça sera reconstruit. وما تخافش على البارسا واخا انت ريالي
غادي نعاودو نربحوكم. ملي ترجعوا للدوري شوف ابطال اوروبا ان شاء الله. غنعاودو نرجعو نربحوكم ما خايفش. شوف لا واش لا كاليتي دي جون ديال البارسا ولا لا؟ شتيها ولا لا؟ جو بونس كو dans 2-3 ans on aura une très bonne équipe ان شاء الله. نتمنى ذلك، لان البارسا فريق كبير وعريق. سي هشام يتمنى، شكرا لك على هذا اللقاء. نجدد اللقاء بكم في حلقه قادمه ان شاء الله. شكرا سي جمال. تبارك الله عليك. ولكن راه واخا دابا انت درتي موقع وداكشي كله وبغيتي تكون جينيراليست، بقى عندك لا دومينونس الرياضه، حيت دخلتي معايا اكثر في الرياضه. طبيعه الحال لانك انت عندك القبعه، انا اصلا عندك القبعه ديال الرياضه اكثر من القبعه ديال السياسه. انت وافد جديد ايضا على السياسه، ولكن راه عندك القبعه ديال الرياضه اكثر، وايضا كان ممارس، خلينا نقول لك ممارس جديد في السياسه، متفقين. وايضا كاين مستجدات ايضا كتعلق بتدبير ديال شباب محمديه، الوضعيه الماليه، اضراب ديال اللاعبين، وبالتالي هذا كيفرض نفسه النقاش والحوار. داكشي علاش انا جاوبتك سان لونغ دو بوا، بدون لغه الخشب. وان شاء الله جيسبر كو اللقاء الاخر ان شاء الله غادي نهضروا اكثر على السياسه. ومرحبا بك محمديه. ديك الساعه جو بونس كو مورا واحد الفتره اللي غنكونوا نقدروا نبينوا شنو هما المشاريع ديالنا، وبدينا ان شاء الله في الاشتغال في، حيت aujourd'hui كيف ما قلت لهم سي اون بيريود ترانزيتوار اللي اون دوا جوست جيري لو بلوز اورجون. ولكن البرنامج ديالنا بارتير دو فيفري ان شاء الله نبداو في التطبيق ديالو ان شاء الله. ان شاء الله. شكرا لك. شكرا سي جمال. تبارك الله عليك.